قناة القرآن والسنة لفهم سلف الأمة على منهاج النبوة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى ترك أمته على المحجة البيضاء والطريق الواضحة ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا وإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار ومن حال أهل النار. أيها الإخوة الكرام، أي عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله، وأحثكم على طاعته وأنهاكم عن مخالفته، فإن تقوى الله هي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. واتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وسط، ليس من يقطع طرقا بطلا، إنما من يتق الله البطل. وتقوى الله في مفهومها الشامل هي فعل ما أمر الله به، هي فعل ما به الله أمر، واجتناب ما عنه نهى وزجر سبحانه وتعالى. فمن أطاع أوامر الله ونهى النفس عن فعل ما حرم الله فهو التقي، بل هو الولي من أولياء الله. ألم تسمعوا قول الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ثم شرحهم وفسرهم فقال: الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون.
وتأمل عبد الله في هذه الآية في قوله تعالى: لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وقوله: لهم البشرى في الحياة الدنيا. إنها السرور والأمن وطمأنينة النفس وذهاب الهموم والغموم والأحزان، وهي التي يسميها أهل هذا الزمان بالسعادة. فالسعادة الحقيقية ليست في كثرة الأموال، فكم من غني لا ينام إلا بالأدوية المهدئة، ولكن السعادة هي السعادة النفسية، هي الفرح والأمن والسرور وطمأنينة النفس وطيب العيش الذي يجده كل عبد أطاع الله عز وجل. تلكم هي جنة الدنيا التي جعلها الله تعالى لعباده قبل جنة الآخرة. جنة الدنيا التي أخبر عنها شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله فقال: إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لن يدخل جنة الآخرة. نعم، ولم أر السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. فمن أعظم ما يحول بيننا وبين السعادة معصية الله عز وجل. المعاصي كما وصفها أحد العلماء وصفا دقيقا فقال: المعاصي أولها خوف وآخرها ندامة. المعاصي أولها خوف وهو القلق والهم، وآخرها ندامة وهو الحزن والأسف والحسرة والاكتئاب. ولذلك كثرت الأمراض النفسية والاضطرابات العصبية في هذا الزمان، وهي نتيجة حتمية لما أفرزته هذه الحضارة. إنها نتيجة حتمية لهذه الحضارة الجديدة التي فتحت أبواب الشهوات على مصراعيها. ويا ليت هذه الشهوات مما أحله الله وأباحه لعباده. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق، قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. ليت هذه الشهوات مما أحله الله وأباحه لعباده، ولكنها شهوات محرمة. أثبت الباحثون أنها من أعظم مصادر الهم والقلق. فبين يديك الخيار: إن أطعت واتقيت نعمت، وإن عصيت بئست. إن اتقيت تنعمت، وإن عصيت تعثرت وتخبطت. يقول الإمام ابن الجوزي عليه رحمة الله: اسمع يا ذا الفهم، هل رأيت تعثرا وتخبطا إلا حال مخالفته؟ هل رأيت تعثرا في عيش وتخبطا في حال إلا حين مخالفته؟ وقال في موضع آخر: إن أرباب الكسل والشره والشهوات لئن التدوا بعاجل الراحة فلعمري لقد أوجبت ما يزيد على كل تعب من الألم والحسرة. ومعنى هذا الكلام أن أهل الكسل والشره والشهوات
لئن وجدوا راحة عاجلة، راحة مؤقتة، فلقد أوجبت تلك الراحة لهم ما يزيد على كل تعب من الألم والحسرة والندامة. ثم قال: ومن تأمل صبر يوسف عليه السلام وعجلة ماعز. وماعز رجل من الصحابة رحمه الله ورضي عنه، وقع في الزنا فأقاموا عليه حد الرجم. قال: ومن تأمل صبر يوسف عليه السلام وعجلة ماعز بان له الفرق وفهم الربح من الخسران. كان بعض السلف إذا سمع قول الله تعالى في سورة الإنسان: وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، يقول جزاهم بما صبروا على ترك الشهوات. ثم ينشد بعض الأبيات فيقول: كم أسير لشهوة وقتيل، أف من مشتاق الخلاف الجميل، شهوات الإنسان تورثه الذل وتلقيه في العذاب الطويل. وكان الإمام أحمد رحمه الله كثيرا ما ينشد هذين البيتين فيقول: تفنى اللذاذة ممن نال صفوتها من الحرام ويبقى الخزي والعار، تبقى عواقب سوء في مغبتها، لا خير في لذة من بعدها النار. وهذه في الحقيقة قطعة من موضوع طويل الذيل متشعب الأطراف، لا تسعه إلا الخطب المتتاليات لمن أراد فيه التفصيل والبيان. ذكرنا لكم هذا الموضوع مما يسميه العلماء والكتاب بموضوع السعادة النفسية، أسبابها وموانعها. ذكرنا لكم أحد أعظم أسبابها لمن تأمله وتدبره، إنه تقوى الله. فيا من تريد السرور والهناء ما عليك إلا بطاعة الله. وقد ذكر شيخ الإسلام ابن قيم الجوزية عليه رحمة الله في كتابه زاد المعاد، ذكر مجموعة من الأعمال الصالحة من أعمال القلوب والجوارح التي تكون بها أو التي يكون بها انشراح الصدر وسرور القلب وذهاب الهم والحزن. سماها رحمه الله بأسباب شرح الصدور. وشرح الصدر وانشراحه هو اتساعه وانفساحه، وهو دليل على الأمن والطمأنينة والسرور. قال: فمن أعظم أسباب شرح الصدور، من أعظم أسباب السعادة وانشراح الصدر توحيد الله تعالى. وعلى قدر قوة التوحيد في قلب العبد وزيادته وكماله على قدر انشراح قلب صاحبه. وتوحيد الله تبارك وتعالى هو أن تعتقد اعتقادا جازما أن الله هو الخالق لهذا الكون وحده لا شريك له، وأنه المالك لهذا الكون وحده لا شريك له، وأنه المسير والمدبر لهذا الكون وحده لا شريك له، وهو توحيد الربوبية. وأن تعتقد اعتقادا جازما أنه لا يستحق العبادة إلا الله، فلا تعبد إلا الله، ولا تدعو إلا الله، ولا تذبح إلا لله، ولا تحلف إلا بالله،
ولا تستغيث إلا بالله، ولا تسجد إلا لله، وهو توحيد الألوهية. وأن تعتقد اعتقادا جازما أن الله وحده في أسمائه وصفاته، أن الله واحد لا شريك له في أسمائه وصفاته، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يفعلون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. فأعظم الناس انشراحا وطمأنينة أقواهم توحيدا، وأبعدهم عن الشرك بالله. أعظم الناس انشراحا وطمأنينة أصحهم إيمانا وأحسنهم إسلاما. فالإسلام والإيمان والتوحيد سبب عظيم للسعادة النفسية، ولذلك فإن كل كافر دخل في الإسلام يجد في نفسه سعادة نفسية ما عرفها في حياته. واسألوهم تجدون عندهم الخبر اليقين، اسألوهم تجدوا عندهم الخبر اليقين. ذلكم قول الله تبارك وتعالى: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم. وهو القائل عز من قائل: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. أقول الذي سمعتم وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، قيوم السماوات والأرضين، خالق الخلق ورازقهم ومحييهم ومميتهم أجمعين. أيها الإخوة الكرام، أي عباد الله، مما ذكره العلماء من أسباب السعادة وانشراح الصدر العلم. والمقصود بالعلم العلم الشرعي الموروث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنه علم الكتاب والسنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. قال رحمه الله: العلم يشرح الصدر ويوسعه حتى يكون أوسع من الدنيا، والجهل يورث الضيق والحصر والحبس. العلم يشرح الصدر ويوسعه حتى يكون أوسع من الدنيا، والجهل يورث الحصر والضيق والحبس. ولذلك ترى العلماء كما قال: ولذلك ترى العلماء أشرح الناس صدورا، وأوسعهم قلوبا، وأحسنهم أخلاقا، وأطيبهم عيشا. والسر في ذلك أن الجهل حيرة وتساؤل واستفهام واضطراب، وأن لا يجد الجاهل لما في نفسه من الأسئلة جواب. والعلم يزيل
تلك الحيرة. كما قال أحدهم: يطيب العيش بأن تلقى حكيما غذاؤه العلم والفهم المصيب. يطيب العيش أن تلقى حكيما غذاؤه العلم والفهم المصيب، فيذهب عنك حيرة كل جاهل، وفضل العلم يعرفه اللبيب. فمن أبعد الناس عن الأمراض النفسية العلماء وطلبة العلم الشرعي. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء، وارفع عنا هذا البلاء، واحفظنا من سيء الأسقام والأدواء يا رب الأرض والسماء، يا من لا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم ارفع عنا هذا الوباء في العاجل القريب، إنك سميع قريب مجيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.